حليمة لاباس؟ كملي كملي كلامك ما قطعتي. كنهضرها مع اختي بديعه، سالينا الهضرة، ما يمكنش نبقاو نهضروا في الخاوي. حليمة شحال هادي باش مزوج انا وياك؟ كيفاش؟ عام وحنا مزوجين مع بعضياتنا، الشوفه ما كتكمليها شوية. مالي ما كاين باس؟ علاش الشوفه ما تنكملهاش فيك؟ انا دايرة بحال هكا. انا عارف راسي كبر منك وعارف راسي مزوج ومطلق، ولكن هذه هي سنة الحياة، مع الانسان ما يقول الحمد لله وحنا مزوجين على سنة الله ورسوله. حليمة الله يهديك. ما قلتش العكس. واش انا مخليك مخصوصة من شي حاجة؟ اللي حليتي عليها فمك كنجيبها لك، واللي بغيتيها كنقول لك واخا مرحبا. يوم مالك معايا؟ مالك؟ ومالك ما كتساريني ما كتخرجني؟ كيفاش؟ لا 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 جات على المساريه من اليوم. نوضي بدلي حوايجك دابا ويلا restaurant اللي عجبتك امشيو ليها. ايوا وعطيني ديك الضحكة الزوينة ديالك. هي نمشيو دابا. يلا يلا سيري بدلي عليك ودابا نيت معاك. اويا اويا العيالات راه ساهلين، خاصها الواحد كيفاش يسمعهم.